انا بشرفني اطلب ايد بنتك، لانه انا وياها قررنا نتجوز، وطالما هي بتحبني انا رح احبها اكثر، رح اتمسك فيها اكثر. الحب هو حالة شراكة بين اثنين؟ لا، أنا ما بشوفها شراكة، أنا بشوفها تملك. الثروة والمصاري بتقدر تشتري إيه؟ حتى الحب. هيدي صعبة. الحب ما بعمره بينشرى. هلا يمكن أنت تاجر معود تبيع وتشتري، بس أنا شوفتي مش للبيع وعرضك مرفوض. بدكم تعيشوا مرتاحين وتحلوا كل مشاكلكم. شو بدك تشترينا؟ مليون دولار. شو بدك تفهمني؟ وين ياسمين؟ أنا عم بحكي عن ياسمين، ياسمين اللي بتدق تشيلو، يلي أخذت له كل عقله. أنا ياسمين عم تحكي معي هيك؟ يا جوزي، يا حبيبي. اشمعنى هي؟ اشمعنى ياسمين؟ ياسمين مش أنا. ياسمين، ياسمين. أنا برأيي إنه الحب هو أكبر ضمانة.